طبعا وهذا شكلها النهائي. هاي المربى مال الرقي او البطيخ حسب المسميات، احنا نقول عليه رقي، اخواننا العرب يقولون عليه بطيخ. طبعا هاي شكلها النهائي. الصراحة أنا ما قدرت يعني أصورها من هي تغلي على النار، لأنه صراحة تعبت. وانت تدرون بي يعني، أنا سائليني سابقا قالي ليش ما تطلعين الطريقة، يعني طريقة الأكلات والوصفات اللي تصوريها، ليش ما تطلعين الطريقة مالتها؟ فقلت لكم يعني مرة أو أكثر من مرة قلت لكم إنه أنا تعبانة، يعني ما أقدر الوصفة اللي أسويها ما أقدر أصورها الصراحة، تعب. فهالمرة سويتها جازفت الصراحة، بس والله تعبت يعني، الشكوى لله. ولأنه وحدي هم هسه البنات نايمين، يعني بوقت أنا هسه مسويتها بوقت متأخر من الليل والبنات نايمين صراحة، بناتي يعني ما ساعدوني بيها، وحدي سويتها، فما طلعت لكم الطريقة من دا تغلي. وصراحة ضجت يعني، أجي أصور البخار يجي على الكاميرا وتصير الصورة مغوشة، فقلت مو يعني ماكو داعي، مو شرط يعني إلا صورة دا تغلي. وانتو شفتوا الطريقة طبعا، شفتوا طريقتها، صورت الطريقة مالتها كاملة.